عجبني اليوم اريد اصور هاي النبقة. نبقة هاي طبيعية، مو لا مطعمة ولا هاي. التطعيم هذا جو التطعيم هذا ما صاير بيه نبق، بس هاي ما مطعمة. اليوم 3/2/2/1 السنة الجديدة. هذا تقولون هذا تصوير قديم. هاي النبقة العادية، هاي نبقتها ما مطعمة. هاي اريد اشلع لي واحدة. هاي نبقتها، هاي ما مطعمة. ايدي كبيرة ترى. تقول مطعمة لو ما مطعمة. يوم 2/1/2026. تحياتي للجميع.